أزول فلاون، مرحبا بكم البنات حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير وبصحة جيدة. وثاني الفيديو هذه تلقاكم كامل بصحتكم، ان شاء الله واحد فيكم ماهوش مريض، واللي مريض ربي يشفيه ويعافيه ان شاء الله. حبيباتي وليت لكم فيديو جديدة نطلع عليكم وثاني نبارطاجي معاكم واش درت كامل واش وجدت. المهم البنات حبيباتي بقاو معايا حتى الاخير، ما تروحوش، ما تنسونيش بال j'aime وما تنسوش تخلوا تعليق مشجع. واللي دخل اول مرة للقناة نقول لكم حبيباتي ما تنسوش ديروا abonner هكا باش à chaque fois نحط لكم جديد يوصل لكم. انتي سيدا كوي non شو وين ماما؟ فيش بوا مسكة فيش طلدة ماما ماما سيريانا. عليت bleu شو ناكل couleur هنا روخو اثود روخ انا ده روخو عنده pink pink سناس دي ماما pink pink. حبيباتي هنايا رحت ديت يوسف يقرا ومن بعد ديت سريانا قلت نديها هكا شوية تخرج. وثاني هنايا رحت عندي هنايا شوية مشتريات نشريهم. المهم حبيباتي قلت كان عندي نسحق بعض المستلزمات les moules هذوك تاع الكاطو وكامل voilà قلت راح نشري منهم هكا moi واش نديباني بهم، يعني الموديل اللي راح ندير بهم. قلت نديرو moi هكا سنة للعيد، وثاني راح ندير فال وللدار الجديدة، منها فال الدار الجديدة ومنها ثاني ندير سنة للعيد. موالفة ديما هكا كي يلحق العيد ندير هكا حلوة، alors قلت لازم ندير. المهم البنات كما قلت لكم هنايا رحت خرجت وكنت هكا نشري شوية واش مستلزمات اللي نسحقهم. شريت هذه ليوسف parce que يعني دومونداوها من المدرسة ما شريتهاش باش يدي معاها صابونه وكامل خاصته هذه، alors قلت نشريها له. كنت حابة نشري ثاني هذو طوابع هذو تاع الكاطو. وثاني البنات كنت هكا ندير هكا جولة هنايا. شوفوا هنايا البنات يعني كاين بزاف كلش داخل، كاين الاواني، كاين يعني كي تدخل سريانا لداخل تهرب لي ما تخرج ليش كامل. كي ندخلوا لهنايا البنات parce que كاين كلش لداخل. هذا البازار تاع شناوة. شوفوا يا البنات كي تدخل سريانا ما تحبش كامل تخرج من تماك، كلش تلقاه داخل. alors تقول غير تدي يعني بلا مسكينه غير رفد وروح ما نخلصوش، هي شغل ما تعرفش. المهم حبيباتي هنايا راني ندير لكم هكا جولة تشوفوا شوية يعني كاين هكا حوايج les prix تاعهم ملاح، كاين حوايج غاليين. المهم كل واحد والمقدور تاعو. شوفوا هذيك السلة هذيك الشابة دير 14 اورو. كاين ثاني plusieurs modèles، كاين هذو ثاني شحال نحبهم هذو les modèles هذو تاع الحطب هايلين و plus يجو شابين. شوفوا هنايا البنات هذا اللي ندرسوا به حنا نسموه بالقبيليه امهراز. كاين ثاني كاين كلش. المهم اللي تحبوه تلقاو هنايا. هذو les moules تاع الكاطو. وتاع الركروك، تاع المهم كلش كاين. شوفوا هنايا البنات هذوك تاع طوابع اللي حبيت نشريهم، نشري غير هكا حاجة دوكا خفيفة نديباني بيها. ومن بعد parce que شوفوا البنات اللي حبيت نشريه ما لقيتوش، حبيت هذوك اللي يكون عندهم les trous هكا باش ندير صابلي، ما لقيتش، لقيت غير هذو simple، جبت غير simple وخلاص، وما كانش اللي عندهم ثقابي. المهم البنات كيما راكو شايفين هنايا راح ندي غير اللي نسحق ونروح للدار. سريانا البنات شريت la viande hachée، وشريت ثاني هنايا ال blanc de poulet. نوريكم مشتريات اللي شريت. شريت البنات هذا، شريت هذا عجبني شغل style berbère هكا kabyle، عجبني هذا البنات. ديكورا بها ديكورا في قشيشين. وزدت دوك نوري لكم ثاني، وزدت شريت هذه البنات، هاي ليك هذه صغيرة، هذه دير un euro. وشريت هذا البنات دير 4 اورو هاوليك. وشريت هذه عجبتني la décoration، نحب هكا هذو نديكوري بيهم. شريت ثاني هذه البنات، شريت هذه وزدت شريت هذو. شريت زوج poupées لسريانا يديروا un euro البنات، هذا يدير 5 اورو وقيله، وهذا un euro، هذا un euro، وليك ال prix تاعهم فوق un euro. هذه وقيله ما عندهاش un euro ثاني. وهذو شريتهم في زوج 2 اورو، شريت لها زوج poupées هكا تلعب بيهم. وثاني وشريت هذا ثاني عجبني الموديل هذا وقيله 5 اورو. هذا ثاني يدير 5 اورو هاوليك. هذو اللي شريتهم نحطهم في الكوزينة. وهذه البنات رفدتها سريعة، قالت لي نديها alors خلصتها جبتها دير اورو 50 وقيله. زيد شريت هذه البنات، هنايا راني وجدت مستلزمات الحلويات. عندي هنايا البيض وعندي الفارينه، وشريت هذه تاع ميركادونا مارغرين، قلت نجرب ندير بهذه. وعندي la vanille، وعندي هنايا شريت هذو خميره تاع نواره، وعندي غير les moules هذو. المهم راح نسي كيفاش ندير هكا موديل تاع صابلي. شريت ثاني البنات هذه ايها ماما، و bien sûr الزيت والسكر. voilà البنات دوكا راح ندير حبه تاع البيض. هنايا راني درت حبه تاع البيض باش ندير حلوة تاع الصابلي. وهنايا البنات راني درت السكر glace هذا، ندير عليه نعبر بهذا الكاس ونخليه غير ربع هايليك. ونضيف ثاني ندير الزيت، عبرت بهذا الكيسان، المهم دوكا راح نجوز نخلطهم كامل بال fouet. وثاني راح نزيد ندير la vanille مغرفه، درت زوج مغارف صغار تاع la vanille. نسيت la margarine، زرت هاكي قشيشين تاع la margarine هذوك تمزوروك، معليش داير نعرف surtout كي. دوكا راح ندير 125 غرام مارغرين، انا راح نجرب ندير بهذه. ودوكا البنات راح ندوز نخلطهم كامل المكونات هادو. بنات شوفوا خلطته حتى خرج هكا خليط، هاوليك خلطته حتى خرج هكا يا بال batteur يخرجكم une mousse. هنايا راني درت غير بال fouet، خلطوه bien هاوليك voilà. هاوليك شوية فرينه، ندير عليها شوية فرينه، وندير هذه الخميره تاع نواره ريحه بلادي، نديرو نص شكاره، راح ندير نص. دوكا راح ندوز نخلطهم كامل، ومن بعد باش نضيف عليها الفرينة ثانية. هنا يا حبيباتي بعد ما لحقت للدار قلت direct نروح ندير الحلوى، يعني قلت راح ندير غير les sablés. شوفوا البنات هنايا راني درت 125 غرام مارغرين، ومن بعد زدت صافي درت كامل 500 غرام مارغرين، درتهم كامل هكا pâte تاع صابلي. المهم دوكا راح تشوفوها في الاخر كيفاش راح نديكوريهم. المهم حبيباتي هنايا كيما راكو شايفين، راني درت بهذا ال sachet، ما عنديش هذاك transparent، هذا واش كان عندي alors درت بيه هذا. شوفوا يا البنات يعيني، انا ما نحبش ندير الكاطو ديالي بالفرينه، نحب نديرها هكا بال sachet، يساعد بزاف. المهم دوكا راح ندوز، درت هذو الدوائر. شوفوا كما قلت لكم حبيباتي ال moule هذاك اللي حبيتو اللي يكون فيه ثقابي هكا ما لقيتوش، alors شريت غير هذاك المدور ودرت عليه. هيا البنات راح لي واسمها هذيك الغطاء تاع القاروره، الغطاء تاعها ثقبت بها هذاك الوسط باش ندير هذاك الصابلي المدور. المهم دوكا راح ندوز نكملو كامل هكا étaler، ومن بعد ثاني نديرو هكا. وكيما راكو شايفين معايا راني ثقبتو بهذيك الغطاء هذاك. دوكا ندوز نحيهم كامل، ومن بعد باش نحطهم في ال four يطيبوا. voilà حبيباتي دوكا راح ندوز نكملهم كامل غير بالعقل، parce que هذه la pâte جات هشيشه بزاف، يعني pâte جات بزاف هايلة. المهم راح ندوز نحيهم كامل هنايا. قولوا لي البنات نتوما واش راكو خلصتوا الكاطو تاع العيد، واش وجدتوا، واش درتوا كحلوه؟ كتبوا لي في التعاليق، خلوا لي كامل واش درتوا الحلوة اللي درتوها. شوفوا كما قلت لكم حبيباتي هذه اول عيد هنايا ليا في الغربة ولا في اسبانيا، يعني نقول لكم شغل موالفه هكا العيد ديما نجوزو في الجزائر مع العائلة وكامل، بصح العام هذا كتب راح نجوزو هنايا. قلت والله ما راحش يفوت العيد وما راحش ندير فال للعيد، alors قلت وما ندير هكا صابلي. انا يا حبيبتي كما قلت لكم راني juste ندير هذاك ال moule ثاني الاخر اللي شريته هذا، ودوكا راح نكملهم كامل هكا في سنيوه وندوز نطيبهم كامل هكا معاكم وانتم معايا حبيباتي. هنايا البنات بعد ما كملتهم كامل دوكا راح نحطهم هكا في السنيوه، درت papier cuisson ودوكا راح نشعلت ال four، كنت سخنته من قبل على درجه 180 درجه، ودوكا راح نجوز نحطهم كامل هكا باش يطيبوا، غير نعسهم sinon هذو les sablés يحبوا تعسوهم، الا غفلتوا عليهم راح يتحرقوا. شوفوا البنات هنايا راني بعد ما طيبت سنيوه الاولى والثانية كامل راني نحيتهم باش نزيد ثاني نكمل. هنايا راني juste نكمل كامل هذوك الصابلي وباش نخلصهم معاكم. هنا يا حبيباتي بعد ما كملت كامل الصابلي هذوك طيبتهم كامل. المهم دوكا هنا راني presque خلاص خلصت. دوكا وقت على الفطور، لازم نوجد نجوز باش نوجد الفطور. يوسف كان صايم alors قلت نوجدو شوية بكري. voilà البنات هنايا راح ندير la soupe، درتها بالكابويه بالخضار، درت لها يعني كلش، زروديه، بطاطا، la courgette، وهنا كرافس وشوية دجاج، وراح ندير ليها هكا زيت الزيتون، خليها هكا تقلى شوية ومن بعد نمرق عليها. شوفوا يا البنات انا la soupe اللي نديرها نحب نديرها ما ندير لها والو غير الملح، نحب نديرها ك soupe صحية، ما عندهاش يعني ما عندهاش les épices، ما ندير ليها والو، ni jambon ni والو، شوية لحم وهكا كابويه، درت ليها وحده كابويه صغيرة. دوكا هكا نخليها. شوفوا البنات شوفوا هنايا راني درت الزيتون، شوية زيتون قطعته، وهنايا راني عندي درت طوماطيش، voilà درت طوماطيش والخيار. دوكا راح نضيف عليها هكا شوية زيتون الفوق، هايليك البنات. هنايا راني درت une salade. البنات راني درت طيبت خلطت ما بين الخرشف والقانون البنات، سمحولي قلت لكم طيبت هذاك القانون كان عندي كي قضينا في ال marché، alors قلت راح نطيبو sinon راح يفسد لي كي يقعد بزاف في الفريجيدير. المهم هنايا راح نخليكم شوية ومن بعد نولي لكم. درت السيريانا تاكل تبرد لها، هايليك عجبها مسيسيا. yes yes ماما عم. عليت بنينته. البنات اليوم درت غير هذه ب les champignons والبيض. شوفوا راني درتها ب les champignons هاوليك، ودرت ليها البيض والبطاطا. شوفوا درتها rapide، ويوسف ما يحبش هكا الحشاوش alors ما درت لهاش، خليتها غير هكاك. شوفوا كي دوكا نغطي عليهم بعد تشوفوها كي يذوب هذاك الفرomاج. البنات وزدت ثاني هنايا بيتزا هايليك voilà. هايليك البنات بعد ما طاب اشمع وكما على بالكم حبيباتي مع الحلويات وكامل، alors قلت راح ندير غير هكا vite في حاجة rapide نسلك بيها الفطور. قلت ندير غير la soupe هي اللي تجي ساهله باش نطيبها. درت كامل الخضرة وخلاص وندير المرق عليها ويعني حاجة سهلة. وثاني درت هذه تاع البطاطا وب les champignons وال fromage râpé، وثاني درت عليها البيض، جي ثاني بزاف هايلة، جات بنينه. درت la pizza، كانت يعني بيتزا كانت عندي déjà غير حطيتها في ال four وطيبتها. المهم شوفوا حبيباتي هنايا بعد ما خلاص طاب كلش، دوكا راح ندوزو غير نفطرو، parce que كيما قلت لكم حبيباتي مازال بقالي ندير ثاني ال glaçage ال gâteau هذيك. شوفوا هنايا هذوك البنات درت لهم، حرت كيفاش نديرهم، قلت الله غير راح نديرهم بالشوكولا وغير هكا، قلت من راسي قلت نديرهم هكا هذوك تاع الفوق بالشوكولا ونحط عليهم هكا حبه تاع، كان عندي حبه تاع اللوز، قلت ندير عليهم هكا حبات تاع اللوز. وهذا واش قدرت نشارك معاكم. المهم نخليكم حبيباتي، راني لحقت لنهاية الفيديو، نقول لكم الى فيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء وصحة فطوركم، باي باي، ارثوفات.